النزال اللي كيتسناه العالم كامل. الداغستاني اسلام ماخاشيف غادي يواجه الاسترالي جاك ديلا مادالينا. هذا النزال اللي داير ضجه كبيرة في العالم حاليا، وصراحة معركة من العيار الثقيل. هذا النزال اللي غادي يتلعب في القاعة ديال ماديسون سكوير جاردن بمدينة نيويورك. اسلام ماخاشيف غادي يدخل هذا النزال بمعنويات مرتفعة وغادي يسعى يحافظ على اللقب ديالو، واخر هزيمة تعرض لها كانت قبل 10 سنوات تقريبا، ويسعى باش يحافظ على السجل ديالو اللي فيه 27 انتصار مقابل هزيمة واحدة. وكاين احتمالية كبيرة انه يعتزل مورا هذا الماتش. هادشي اللي كيتداولوا حاليا، ولكن ما كايناش شي اخبار صحة. على عكس الاسترالي اللي حتى هو لا يقل وزنا عن اسلام، اللي عنده واحد السجل ديال 18 فوز وهزيمتين، وعنده واحد ال profil انه يكون البطل المهيمن في السنوات القادمة في حاله انه قدر يحسم النزال ديالو مع اسلام ويفوز باللقب. وانتم شنو كيبان لكم؟ شكون كترشحوا لهذا اللقب؟ ما تنساوش تخليو لي الراي ديالكم في التعليقات، والسلام عليكم.